السلام عليكم، اموركم مزيان؟ كنظن شي رجاوي في هاد اللحظة عاجبو الحال. التعادل الرابع في البطولة والماتش رقم 9 ولا 10 مع هاد المدرب المكلخ، بنفس الطريقه، بنفس الاسلوب، بنفس الغباء التكتيكي والغباء التدريبي ديال المدرب. والله ما كيفقه في كورة شي زفته بالرب العلي العظيم. وانيس محفوظ ولا الزعشر البلدي ولا تسماو، فين هي هذيك المدرب العالمي؟ فين هو داك المدرب اللي غادي يخلق ثورة في الرجاء وحنا غنقادو مع staff وغنمشيو بعيد والرجاء خاصها قوامها؟ هاد المدرب راه قتل دين امنا في صحتنا بهاد اللعبة صاحبي. راه ما مدرب ما تقى من الاخر. واش هادي هي الرجاء؟ علاش التخرميز؟ علاش التخرميز كل مرة بتشكيله؟ ما فهمتش انايا علاش. حتى ملي كيبدل التشكيلة كيبدا يلعب في les postes. او صاحبي راه اليوم الاعصاب ديال الكره شفناهم مع هاد اللعابات. راه ما كاينش نهج تكتيكي ديال الكره ككره لعب. ما فهمتش انايا. اش بالله داك متولي كيدخل كيدير داكشي اللي علمو الله. راه منين دخل ال deuxième mi-temps بلا ما يجي شي قواد يقول لي حكا mi-temps الثانية دار changement وراه لعبات كره حكا. راه متولي راه داكشي اللي علمو الله واللي كيفهم في الرجاء راه داكشي اللي دارو. راه شاف جلوشه في ديك اللحظة، بن جديدة بيلانتي، ماركا بيلانتي و central but، وحاول يمونوري le jeu في ال deuxième mi-temps. راه ال première mi-temps راه ما كاينش اللعب دين مو كاع. واش اصاحبي كتدخل لعابه ما واجدينش نهائيا، لا tactiquement لا techniquement لا physiquement. واش الحداد ندخلو انا ما لعبش هادي ما عرفت شحال من ماتش، كتلوحو في ماتش مهم في البطولة عاوتاني 3 points ضاعت. ها هما لاعبين مع 6 دابا غيربحوا حيت مدخلين في دون ما كيزقلوش الماتشات اللي داخله d'honneur بعدا، غيربحوا غيزيدوا يعلقوا عليك 9 النقاط. اش غتجيب؟ اش غتجيب؟ هو صاحبي 12 نقطة مشات في التعادلات باسلة بنفس الطريقة. الدقيقة الأخرى كيتماركا البيت. قتلتونا في صحتنا بهاد اللعب ديالكم اصاحبي. فوق المدرب اللي مكلخ وما عارفش يجري الماتش كاين لعابه اصاحبي الكرارس ديال بصح والله ما يستاهلوا يهزو داك ال tenue. غنبداو كيفاش دات première mi-temps اللي اصلا ما كانش فيها اللعب. كنا كنسبو مذكور ياك، مذكور كيدير retour défensif مزيان. اليوم الناهيري لا حول ولا قوة الا بالله. بعدا في ال mi-temps الاولى راه ما كاينش، بلا ما ندوي على الكروسه ديال الجبيرة، بلا ما ندوي عليه هذاك. او يعني ال mi-temps الاولى حركاس بوحدو في هذاك ال ligne كاملة ديال ال défense. les arrières مقتولين، les ailiers مقتولين، البهجة وبزاف واخا تكون تا هو ماراطونا. هو صاحبي و centrage واحد من عند les arrières ولا les ailiers للكابانغو في l'axe ديال l'avant-centre ما درناش. اما واحد الكرات اللي ديال التشيار فيما جات وكيهزوها كيديروا ال contre-attaque عرام في ال mi-temps الاولى. البيت الاول البهجة بارك كيعلم عليها ضاعت ليه واحد ما عرفناش باش كيلعب بليمني ولا بليسريه، جاب الربحه خداها ليه ماركة. غنقولوا مازال ما كاينش التنافسيه. لا، راه جاي من السوالم، راه واجد، راه واجد، ولكن التوظيف غلط، التوظيف غلط. البهجة ما كيلعبش ailier droit، كيلعب ailier gauche. علاش ما تكونفوكاش لي مابادي بانك؟ علاش؟ شنو السبب زعما؟ ما فهمتش انايا علاش ما تكونفوكاش بادي بانغا ويلعب في داك le poste ديال المرابط. والمرابط كان يلعب في ال première mi-temps meneur de jeu، كان كيلعبها في اسفي، من غير انه يلعب الجناح ايسر يلعب meneur de jeu. كيف فهمت؟ هو في داك le poste كيحاول يخرج كواري، وقتلتيه اليوم في l'arrière ولا اليوم ما كيدير والو اصلا، تنافسية ما كايناش. 4-4-2 ملي كتكون عندهم كره وما كاينش الضغط، الماتش كامل ما ضاغطين لك في 6، غادي يحطوا لك 6 في ال milieu، واللي كتمشي عنده كره كيقصدوه جوج ولا ثلاثه، اخطاء دفاعية contre-attaque. مشى الاد ديال ما عندناش لعابه. دابا عندك بادي بانغا كان يدخل مرابط في ال mi-temps الاولى يلعب meneur de jeu، يلعب هو العشرة. بصح العرجون الوردي ما كانوش ال mi-temps الاولى، ولكن ال mi-temps الثانية quand même لعبوا شويه، surtout الوردي تبارك الله، هذاك الدري راه ما شاء الله. ولكن ضروري كتلقى شي واحد ديك اللي نقاتل اللعب. او جبيرة ما فهمتش انايا لا ما بغيت نفهم انايا، l'arrière كيبقى غادي في ديك la ligne حتى كيوصل لواحد le point كيدير ال centrage. جبيرة قبل ما يوصل ال fin ديال ديك la ligne كيدير centrage، كيفوت الخط ديال النص terrain شوية كيقلب يدير centrage، ولا مشى تفكر يبدا يقلب كيدي والي. لا هو لا النهيري، مازال النهيري تحرك في mi-temps الثاني من دخل متولي. كابانغو trois buts، ثلاثة ديال البيوت face مع poteau. اليوم راه ما تبلاصه، ما جاب كوفرات، ما وجد كواري، ما توزع وساكي ثلاثة ديال البيوت. ولكن ما عندناش شكون غتدخل كوياطي، ما كاينش كوياطي، غندخل كوياطي غيزيد يدير اكثر من اللي كيدير هو. كابانغو الماتش كامل هو ناعس، جاب من جديدة في لقطة ضرب بيت ديال بيت ثاني. mi-temps الثاني راه بزاف اصاحبي، راه دخل متولي حرك اللعب، اي مزيان، خرج بهجة وخرج مرابط مزيانه، خرج الحداد قلنا الهدهودي غيكيلي هو اللي تقابلنا في الاخر. حشومه هذا يبقى يدرب في الراجل، الله يرحم لكم الوالدين، راه بزاف، راه لا حول ولا قوة الا بالله. راه ما عرفنا باش لعب الماتش كامل، الماتشات ديما 4-4-2 ولا 4-1 4-1. اش كيدير داك ال préparateur physique السيمانة كلها الا كانوا هاد الانتدابات اللي مزيانه وما عندهمش ال condition physique؟ راه من الاخر انيس راه خاص هاد القمقوم يمشي يقود بحالو، سالينا، راه ماشي ديال الراجا هذا، راه زاد دقيقة في ديك الراجا راه والله العظيم ما عندي نمكم نفس ومكتب مكلخ. راه ما غنمشيو لا في عصبه لا في بطوله لا جهلتو دين امنا مع هاد القمقوم هذا. اش من مدرب عالمي ولا عرفتي واحد الفقصه شتي بعدا في واحد بديا من الدقيقة 30 في première mi-temps، تخيل معايا من الدقيقة 30 حتى الدقيقة 37 مع 36، غلط ورا غلط، بحال لاعبين كنقولوا ماكو ماركيو، هاكو سيرو ماركيو، حنا ما بغيناش الربح ديرو، حنا ما عندناش داك متولي، حنا متولي صافي سالا الكره مشى ريح في دارهم، ما غنجبدوش شي واحد اخر اللي غيقدر يمنو، ما تسناو، حنا ديما متولي يبقى لاعب معنا 50 عام. اليوم راه جاب التعادل، راه والله كون كان ما دخل هو في ديك اللحظة لا ماركينا ولا درنا شي حاجة، اش ما عندناش لعابه. باش كيسطيني هاد المدرب كيتخيل راسو باللي راه دار انجاز، ملي زعما عند بالو راه دار هذاك ال changement هو اللي سلكو. راه ربيو اللعابه، دوك المتولي، الوردي، شوية ديال النهيري، بن جديدة تبارك الله غادي مزيان، العرجون جمع راسو في deuxième mi-temps. كيجي الجبيرة كيتقابل الماتش كله، لا هو الهدهودي. جيتي ال défense، حركاس كيلقى راسو مقاتل بوحدو، والنهيري حسن arrière gauche على droit. جيتي لل milieu terrain كتلقى الوردي مقاتل بوحدو، العرجون تيتقاتل تيغلط، الوردي تيحاول يخرج كره. زريده اليوم في ال deuxième mi-temps في l'arrière في l'ailier gauche عطا احسن من بهجة ولا مرابط، ولكن راه ماشي ال poste ديالو. وتا هو الكواري الضايعه عطا الله. تا فين غاديين بهادشي؟ فين غاديين بهادشي؟ راه حشومه والله حتى حشومه، بالله حشومه عندنا مدرب مكلخ بحال هذا. افيقوا، راه والله ما غديروا شي حاجة بهذا المدرب، قسما بالرب العظيم ما غديروا شي حاجة بهذا المدرب. راه غبي تكتيكيا، راه غبي تدريبيا، راه ما عندش دين مو حتى شي carrière. راه قلنا لكم 1000 مرة. اما لاعبين بوحمرون دابا غيربحوا، عقل فين قلت لك غيربحوا، اما غيضربوا عليك واحد دوره اخرى وتسنى نتايا بسبب العقلية ديالكم. message لانيس محفوظ و message داك الابراهيمي، عقلتو نهار قلتو خونا قتل الهوية ديال الراجا، والله ما عندي نمكم علاش تحشموا بالرب ملي قلتو هاد الهضرة. لا انت اللي قلتي لي، اللي قلتي الشاب يقتل الهوية ديال الراجا، ولا انيس محفوظ اللي قال لهم غنجيب مدرب عالمي، الله ياخذ فيكم الحق. وانت داك المكتب المسير اللي ساكت، قلبوا على دين مو الطابله في هذاك القنت، اش كديروا تما؟ حنا راه كنبغيو الراجا، ما كنبغيوش بنادم اللي في الراجا. اشريو على الزمن فوق يمشي يقود بحالو. واش يبقى اخ مدرب في البطولة جيبو ما غاديش هاد الكلاخ ديال هاد المرض هذا. تخلويت الزمن بو بحال ما عرفتش بزاف اصاحبي بزاف.